لا تعلموا بناتكم أن تكون ضعيفة، الدموع في عينها والشكوى على لسانها، حتى تعكس صورة تلك الجناح المهيض لمعنى الأنوثة. لا، علموا المرأة أن تكون قوية. أليست وصية النبي صلى الله عليه وسلم المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف؟ علموا بناتكم يا سادة أن تكن فارسة. أليست هي من يربي المجتمع؟ أليست هي التي تحتضن الأبناء وتجعلهم جنودا للوطن؟ يا سيدي علم ابنتك أن تتخذ القرار. إن لم نكن لها عونا سنكون لها عائقا. علموا فتياتكم يا سادة أنها سكن ووطن. علموهن أنهن أمان للخائفين. وتذكروا النبي عليه الصلاة والسلام حينما نزل من الغار أول ما لجأ لخديجة: لا والله لا يخزيك الله أبدا. إياكم أن تخرجوا بناتكم ضعيفات خائفات. إياكم أن تربوهن على الخوف حتى لا يتمرد عليه أحد. علموهن القوة.